رحمة. نعم. لو كانت آخر لحظة بيني وبينك وأقول ومسموح لك تحكين جملة، شنو آخر كلمات تقولي لي إياها؟ الفلوس اللي اطلبك اياها. طيح الله حظك. شو وقت ترجع لي اياها؟ طيح الله أو حظك. كاتب لي بيها والله شيء؟ من ازرب باللحظة اكمش اللحظة وازرب بيها. مستقبلي. أي اريد والله. امن مستقبلي، وبعدين اقول لك يعني اول شيء اقول لك يعني شنو انت كاتب باسمي املاك، شنو مخلي لي ورث الي يعني ما راح هاي. أموت، يعني قاعد اقول لك يعني لحظة نهاية، يعني وداع. إيه، شنو انا قبل من وراك اتمرمط انام بالشارع؟ قابل غير تامن مستقبلي وبعدين تموت. ولا ايش بيها بس تريد تموتني ولا ما ميت. okay، مو هو يعني ورا ما تموت، يعني هو ورا ما تموت. اموت، خرب يا ولد، ما اريد اموت. شو راح ما اريد تعيش؟ اموت يا ولد، ما اريد اموت بس ما اريد اموت. اريد اقول لك ان اليوم احنا متزاعلين، انا وياك تزاعلنا وخلاص، هاي نهاية عمرنا، يعني نهاية علاقتنا، ومسموح لك ابن تقولين العراق. كلمات. شنو كلمات اللي تقولينها؟ شنو هي؟ ايش بيش بس تريد تموت؟ الكلب اللي وعدتني بيه شو وقت تجيب لي اياه؟ ما جبت لي اياه، يعني انت على مشارف انه تموت وما جبت لي الكلب اللي صار لك. ليش ملحة تريد تموتيني؟ بلش ما اريد اموت يا ولد، ما اريد اموت يا ولد، ما اريد اموت يا ولد. ننفصل يعني، لا انت تروحين بدرب انا بدرب، نتطلق. دي راح احكي لك اياها، وانت مسموح لك تحكين الكلمات الاخيرة الي. شنو هم الكلمات الاخيرة؟ يعني ما راح تجيب لي الكلب؟ يا بال اقول لك على علاقتنا تقولي لي كلب؟ يا بال علاقتنا مربوطة بكلب؟ ايش بيك؟ تعرف نفسي بيه من زمان، وانت وعدتني وصار لك شهر تكذب علي، ودزيت لك اياه. ترى المفروض اصلا تجي من العراق جايب لي اياه هدية تفاجئني بيه، بس انت لا حس ولا احساس. دزيت لك اياه على التيك توك، دزيت لك اياه على الاسود، دزيت لك اياه على الاصفر، ولمحت لك يعني على الواتساب هماتين لمحت لك. زين اقول لك يعني هسه هذا الكلب. ما جيتك بطريقة مباشرة، لا لمحت لك حتى لا تقول انه اني يعني اريد استغلك ماديا، لا استغفر الله. لا يعني عادي، هو لمحت. كلب، بس اقول لك زين هذا الكلب من اجيبه من العراق مو يراد له جواز سفر؟ زين اذا هو عنده هو كامل، راح يعطوك اياه هو الجواز ماله واللقاحات كاملة. يابا انت عندك علم مال الفيزياء اسبوع يلا طلعتها. النوبة طلع لك كلب. يابا هو انا طيارتي يابا طيارة لحد الان النوبة احجز لك كلب. اخذت الكلب بالطيارة وزرع. عادي، لو جايب لي اياه داز لي مالته الجواز انا احجز له عادي. للكلب. ايه. حلو والله يولو انت عندك علم خالي ما طاب بالحبانيه؟ كله على حسابي والله كله. كلب يسافر. طبعا. حلو، وانا جزيرة بغداد ما شايفها. حلو. وراح اخليه بجنطي وين ما اروح اخذه وياي. لا ترى يعني هذا شيء يعني خليه ببالك، لا تقول لي ايه اخاف منه، لا بجنطي وين ما اروح وياي، يعني هذا الشيء خليه هنا. من هو الكلب اني؟ انت راح تكون يعني اكيد يعني بالطلعه، انا قبل راح اطلع وحدي انا وياه. راحتك ويا الكلب. لا هاي من اطل يعني من اطلع امشي على البحر حتى شوية يعيش حياته يرتاح. ما اخذك ويانا لا الكلب. من هو اللي تمشينا على البحر؟ اني؟ كلب كلب. كلب. حلو. ما تروح تمشي انت، هو خطيه ما يعرف. خلاص ناخذك ويانا، ما اريد اخليه بخاطرك. يا رب حظي يلا. لا ايش فيك؟ انت ترى جد ترى انت ما جاي تفتهمني، يعني انا ما احبه اكثر منك، اكيد ما راح احبه اكثر منك. لا عادي عادي. انا قول والله. كلب لا عادي. قول والله. اغار من يعني اذا كلب. حبيته اكثر منك ما راح تزعل؟ اقارب. يا عمري، انا احبك لان انت cute cute. احبك اني. ليش احبك؟ لان انت قلبك طيب و cute. وشنو اقول لك؟ يعني مثلا انا مثلا احب هذا الكوب، تقول لي عادي حبي، حتى لو اكثر مني عادي. خذها تلمك. شنو يعني؟ هاي امي قبل تقول لي خذ مرة تلمك. ليش انت متطشر حتى لمك؟ ما ادري، امي ما ادري شنو قصدها، بس هي تقول هيك. اصلا امك يعني نطتك، يعني قالت لي ترى ابني full package. شنو full package؟ يعني من هو ال full ولا شنو قصدها امي؟ يعني منطتك اياه full مواصفات. والله انت احلى شيء صار بحياتي. يا عمري حتى قلبك، لا تحكي، ترى اني قلبي صغير لا يتحمل. اني والمتابعين مالتي قلبنا هيك رهيف رتشيت. والله عمري انت احلى شيء صار بحياتي. تدرين انا من رحت هناك بحالي حال اليتيم، والله من رحت رايح على امك، يعني قلت اريد اروح على امي، قلت لك روح. ليش حالك حال يتيم؟ يعني والله العظيم صوتي اني صوتي قلت لك روح. انا لو قالت لك لا تروح كان قلت هاي البنيه مضطهدتني، لان قلت لك روح تقول لي اني حالي حال يتيم. وين ادزك بعد؟ دزيتك لامك، وين تريد ادزك مثلا؟